السلام عليكم الخوت، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. وسمحوا لي حيت غبرت عليكم، ولكن الحمد لله غبرت واحد الغبرة زوينة بزاف بزاف، وانا جايبه لكم اخبار زوينه. المهم بزاف ديال الحوايج بغيت نعاودهم لكم. اول حاجة ليلى، اهلا اهلا اهلا، اش اخبارك؟ لاباس؟ المانع خير، المانع خير، اللهم لك الحمد يا ربي، اللهم لك الحمد. الحمد لله. ليلى كانت بايته معنا في الدار. دابا حنا دابا عرفتوا شحال الساعة؟ دابا راه 5 الصباح، 25 دقيقة ديال الصباح دقيق. احنا غاديين دابا في طريقنا عند هشام باش ناخذوا هشام. وفين غيمشي خديجة؟ غادي يمشي للمطر باذن الله، وغادي نشدوا الطريق لفرنسا. وهذا الشيء كله من بعد الله سبحانه وتعالى بفضل ملكنا الله ينصرو. وكما كنقول لكم الاب ديالنا مستحيل يتخلى على وليداته. الله يشافي هشام ويتمم الشفاء ديالو على خير، والعقوبة لجميع مرضى المسلمين يا ربي الحبيب، يا ربي تشافيه ويتمم الشفاء لجميع مرضى المسلمين. شوفوا معجزه، غنعيشوا معجزه مع هشام. ركزوا مزيان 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 على هذا. يا ربي تمم الشفاء يا ربي. شوفوا عندنا العرس اليوم، عندنا واحد الفرحة ربي بوحدو اللي كيعلم بها، فرحه خديجة ربي بوحدو اللي كيعلم بها. شوفوا شوفوا شوفوا، وغتحسوا بها وغتوصلكم حتى نتوما غتفرحوا. فرحتنا وحده اليوم، اليوم فرحتنا وحده. الحمد لله غاديين الله يا ربي، الحمد لله وشكرا لله، الحمد لله على كل حال. المهم انا نخليكم معايا، نقدر نشارك معكم بعض اللقطات، ما عارفاش امتى غادي نحط هاد la vidéo، ولكن كما حضرتوا معنا الخيب وبكيتوا معنا وحزنتوا معنا ووقفتوا معنا، كما غادي تحضروا معنا للزوين. انا عندي احساس باللي كيتسناونا بزاف ديال الحوايج زوينين. الله ينصر سيدنا، الله ينصر. شكرا بزاف للاب ديالنا اللي ما تخلاش على وليداته، شكرا. وان شاء الله غادي نرجعوا انا وهشام، ان شاء الله غادي نرجعوا انا وهشام. شكرا بزاف بزاف، شكرا لكم بزاف بزاف. جلالة الملك محمد السادس كنموتوا عليك. بزاف الله ينصر سيدنا، ان شاء الله غادي نرجعوا. يلا ان شاء الله، ان شاء الله غادي نرجعوا. انا والله ما نبكي، غادي نرجعوا. يلا الله عطيني وعد راسي ما نبكيش. صافي سيري، الله يسهل، الله يسهل عليكم، الله يشافيه يا رب، يشافيه يا ربي، تشافيه يا ربي، تشافيه وتعافيه يا ربي، يا ربي ترجعهم على خير لوالديهم ولعائلتهم يا ربي، يا ربي يا ربي يا ربي.